عندنا سنانها صغيرة ليه كده؟ ولا هم كانوا سنانها بتخش جوه ولا ايه؟ سنانها صغيرة قوي قد كده، بوظوها باين. الكراتين ده ما بيضرش الشعر؟ ها؟ بجد والله. ما انت تقول بيحرق ليه؟ ماشيين. معمول له خط هنا. معمول له خط كده. مروان وين؟ انا ليه ما بدكش عايز تقعد جنبي؟ خلاص عشان بقيت مش عايز تقعد جنبي صح؟ انت عريت مني. غير انا مسرحية. جرب فيا. okay حجرب فيك. ال color contouring كيف بينعمل؟ كل منطقة ضيقة بالوجه بتفتحي حدها، وكل منطقة عريضة بالوجه بتغمقي حدها. انا ما جربتش فيه قوي كده، يعني انا عايزه يعني highlight. عرفتي كيف؟ low light، low يعني light. عندها جبينة ضيق، جبينة ضيق، so شو بنعمل؟ فتح لها هون. عندها خدها عريض بغمق لها هون، عندها دقنها رفيع بفتح لها من هون. ده وش يعني. مش شايفين لي خلقي هلا. Color contouring, color contouring. Contour. فانت تعرض لي اهو، ربنا يكرمك. دكتور ما تغني اغنية دي، ايه رايك؟ ايوه انقل على حاجة ثانية. ما ينفعش صغير. حرام عليك. شو حبيبي؟ هو بيعمل فيك ايه؟ شواني. شام الريحة. يلا اعطيني. الملك والملكة nominee ينفع؟ إيه؟ اليوم عم نترك؟ لا هي خي لا سمح الله. بتعرفوا حبيبة موني شو اسمها؟ نور. مين مين بده غنية special request لنور. ما بدنا نقص، ما بدنا نقص. نور. بس انا لو حطيت ال extension على لونه مش عادي؟ لا بدنا نفتح لك، اعطيني اياها ال extension، بدنا ناخذها معنا نعمل لها بوينتات نرجع نردها. بعطيها اياها نهار الجمعة. هي بص ال extension بتاعتي كلها بتغمق، يعني هي مش نفس درجه شعري. ما بيأثر. يلا. يطلع حلو عليا؟ اكيد. ده اللي شفتي كيف؟ ايه شفتي شو حلوين؟ فتحنا هون تنوسع هون، وغمقنا هون بنضيق هون، وفتحت لك من تحت لوسع الضعف هون. شفتي كيف؟ شفتي؟ بس ما كثير مبين مغير. لا هيدا الحلو فيه. انا ما حسيتش. يعني انا كنت الاول لما انا حبيت بصراحة. قبلها كنت خايفة بس شفتي ازاي؟ يلا هيدي نعيمه. ميرسي فيكتور. لك شو اللي باين لك؟ ميرسي فيكتور. شفتوا ال new look؟ صوتوا لي بقى على رقم 1 عشان خاطري، صوتوا لي.